السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. تفضلي يا أمي، هاك بعض ما يحتاجه البيت. ما كل هذا يا ولدي؟ أثقلت على نفسك. ألديك وليمة؟ كأنك ستولم لعرس. أجل يا أم أحمد، أريدك لولا أن شق عليك أن تحضري وليمة تليق برجل من السادة. رجل من السادة؟ من هو؟ ثم من أين لك النقود؟ أما من هو يا أماه فهو محمد بن إدريس الشافعي الهاشمي. أما من أين لي النقود فهي من الله عز وجل. الحمد لله، الحمد لله على نعمه. حسن يا ولدي. فقال لي قائل: احدد لي أقل ما تقوم به الحجة على أهل العلم حتى يثبت عليهم خبر الخاصة. فقلت: خبر الواحد عن الواحد حتى ينتهى به إلى النبي صلى الله عليه وسلم أو من انتهى به إليه دونه. ولا تقوم الحجة بخبر الخاصة حتى تجمع أمورا منها: أن يكون من حدث به ثقة صادقا عاقلا عالما بما يحيل معاني الحديث من اللفظ، وأن يكون ممن يؤدي الحديث بحروفه كما سمع ولا يحدث به على المعنى، لأنه إذا حدث به على المعنى وهو غير عالم بما يحيله معناه لم يدري، لعله يحيل الحلال إلى حرام. محمد بن إدريس الشافعي أفقه رجل لقيت منذ أن خرجت إلى طلب حديث رسول الله. إنه من أنبه طلاب الإمام مالك بن أنس رحمه الله، فلقد تصدر للتدريس في 15 من عمره. إنه عالم يا أماه قل أن نجد ندا له. لم أرك من قبل تتحدث عن رجل بمثل هذا الإعجاب يا بني. أجل يا أم، ذلك أني لم أرى قبل الشافعي رجلا يملأ النفس روحا وعقلا وسمعا وبصرا، بارع في الحديث، عالم في اللغة، المعي في الفقه. يبدو أن هذا الشافعي قد استأثر بقلبك يا بني، وقد أحسنت صنعا حين أردت أن تلم له، فإكرام أهل العلم من حسن الأدب يا بني. أجل والله يا أمي. إنما تستحق أذن مولاي أن تسمع، سيكون بين يديه قبل أن يتفوه به صاحبه، فكن على ثقة من ذلك يا مولاي، فعيون خادمك فرج لا تعرف النوم. لا تنقصك الفطنة يا أبا العباس. اسمع، الأيام القادمة مهمة وحاسمة، فاحذر أن يقع منك تقصير، فاليقظة اليقظة والحذر الحذر. لا توصي خادما حريصا ومخلصا يا مولاي. إننا نريد أن نرى أفعالك لا أقوالك. وهل خذلتك يوما حتى أخذلك الآن؟ ترى هل كان صائبا انقطاعك هذه الفترة عن الأمين يا ابن الأشرس؟ لعله يحدث نفسه الآن أني غاضب لما قاله بحق صاحب المريسي. يجب ألا أثير نقمة هذا الظالم علي. أجل، يجب علي أن أزوره، فالنجاة من الأشرار مفتاحها معرفة الأخبار. تفضل يا شيخ. بارك الله فيك يا ابن حنبل. تفضل. جزاك الله خيرا. سلمت يمناك. معرفتنا بك يغبطنا عليها الحساد يا أبا عبد الله. وغبطتي لكم لا تقل عن غبطتكم لي يا طلاب حديث رسول الله. أنتم تذكرونني بأصحابه،
بارك الله فيكم وفي أمثالكم. لقد حفظتم لنا سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. جزاك الله خيرا يا أبا عبد الله. طلاب حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم خير من يتقرب إلى الله بصحبتهم، وقد قلت في ذلك شعرا، أتسمعون؟ أسمعنا رحمك الله. أحب الصالحين ولست منهم، لعلي أن أنال بهم شفاعة، وأكره من تجارته المعاصي وإن كنا سواء في البضاعة. تحب الصالحين وأنت منهم، لعلهم ينالوا بك الشفاعة، وتكره من تجارته المعاصي، حماك الله من تلك البضاعة. اللهم آمين. أحسنت يا ابن حنبل، أحسنت، بارك الله فيك. ما هذا يا ابن حنبل؟ ما هذا؟ سبقتني إلى الشعر أيضا. أين تذهب يا ابن نوح بنفسك بين الشعراء؟ تأخرت يا أبا هاشم، تحرقت من الانتظار. الحق يا ابن الأشرس، إن أمير المؤمنين مشغول ولن يستطيع أن يراك الآن. حقا مشغول؟ إنه مشغول أيما انشغال. حسنا، أعود إليه مرة أخرى. استودعك الله يا أبا هاشم. أمامة. نعم يا أبا هاشم. أخبرني أمير المؤمنين أنه سيرسل في طلبك إن أرادك. لم أفهم. اللبيب من الإشارة يفهم. إن احتاجك أمير المؤمنين سيرسل في طلبك. إذن فالخبر حق كما قلت. أجل يا مولاي، الأمين أمر بأن يدعى لابنه موسى بعده وبعدك في الخطبة. لا حول ولا قوة إلا بالله. هذا الذي كنت أخشاه يا مولاي. إنها ولا شك تدبير من تدابير ابن الربيع يا أبا العباس. ولا شك ولا شك، ولكن ما الذي ستفعله إزاء ذلك يا مولاي؟ إن أخي المأمون يجبرني على أشياء لا رغبة لي حتى بذكرها. الرأي أن يكون الرد على ما فعله الأمين قويا وحاسما حتى لا يطغى ويتجبر. اسمع يا أبا العباس، سأقطع عنه البريد وأسقط اسمه من الطرز والنقود، هذه بتلك، لعله يعود إلى رشده. هذا هو الرأي يا ولي العهد. هؤلاء القوم غرهم حلمك عليهم يا أمير المؤمنين. من غره حلمي وصفحي فتك به حزمي وسيفي يا أبا العباس. لا أدري يا مولاي من أين أتتهم الجرأة ليفعلوا ما فعلوه. امتنعوا عن المجيء أولا، ثم ها هم يقطعون الطريق عن بغداد، وبعد ذلك يسقطون اسم أمير المؤمنين من الطرز والنقود. الله أعلم، الله أعلم ماذا يريدون. يبدو أنهم ماضون في طريق لا يعرفون منه العودة يا مولاي. بل هو درب هلاكهم أيها الحارث. أقسم أنهم سيندمون على ما فعلوه. وإذا كان أخي المأمون أصبح مطية لابن سهل وأطرابه، فسأعرف كيف أعيد إليه صوابه. وإذا كان هذا الأمر قد آية الحليم،
فإنه لن يعي الحازم، فلينتظروا مني بطشة يشيب منها الوليد. هم من كتبوا نهايتهم بيدهم يا مولاي. اسمع يا ابن الربيع. لبيك يا مولاي. تكتب كتابا إلى الأمصار جميعا، وتأمر الولاة فيه أن يسقطوا اسم المأمون من الخطبة، ولا يبقى إلا اسم أمير المؤمنين والأمير موسى بن أمير المؤمنين. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. أهلا يا شفيع. ليس من عادتك أن تدخل علي بهذا الوجه الجام، أرجو أن يكون خيرا. أي شر سيصيب المسلمين إن استفحل الخلاف وأضرم ناره الحاقدون؟ اللهم أطفئ هذه النائرة بلطفك يا رب، يا رب. ولكنه أخوك على كل حال. لو كان أخي حقا لما أطاع كلاب خراسان وضرب عرض الحائط بكل رسائل إليه. لقد أسلم نفسه للمارقين وأصغى للذين يريدون هدم ما بناه بنو العباس. وقد نسي المأمون؟ لا والله، بل أظنه قد تناسى. ولكن هيهات هيهات له ولهم. أيعقل أن تنقض ما أبرمه أبوك الرشيد رحمه الله يا أبا موسى؟ لو كان أبي على قيد الحياة ورأى من المأمون ما رأى لفعل مثل ما أفعل أو يزيد. يا محمد، لا تجرئ القواد على الخلع فيخلعوك، ولا تحملهم على نكث العهود فينكثوا عهدك وبيعتك، فإن الغادر مخذول والناكث مغلول. قد كان ما كان يا ابن الله. أين تذهب بالعهود التي قطعتها أمام الله على نفسك؟ يعلم الله أنني لم آل جهدا في استرضاء أخي المأمون، لكنه أصم أذنيه عن نصحي واسترضائي له. وكتب العهود التي علقها الرشيد رحمه الله أصبحت من الماضي. من الماضي؟ كيف ذلك؟ قد أرسلت إلى والي مكة المكرمة أن يخرج تلك العهود من الكعبة ويبعث بها إلي حتى أمزقها، لكي يعرف ذلك المأفون في خراسان أن كلابه أودوا به إلى التهلكة. اتق الله في أخيك يا محمد، إنه أخوك وبقية أبيك. لا تقطع رحمك بغواية الدنيا ومكر الحاقدين. أأنا من بدأ ذلك يا أم الأمين؟ بالله عليك قولي، أأنا من بدأ ذلك أم هو؟ كلاكما شريك في الخطأ وضحية مكيدة ماكرة، وإن كان المأمون قد أعطى أذنه للحاقدين يفسدون ما بينك وبينه، فأنت تحذو حذوه. إن من معي ناصحون استعملهم أبي هارون ولم يخونوا له عهدا ولم ينقضوا ميثاقا. ولكن العهود تنكث والمواثيق تنقض أيها الأمير.
أحضري ماء أيتها الخبيثة. السلام عليكم. وعليك السلام. جئت من الدكان؟ أجل يا أمي جئت. والذي جاء بك باكرا؟ جئت كي يعاقب هذا الفتى الكاذب عمير. عمير يا عمير، عمير، عمير. وما الذي فعله حتى يستحق العقاب؟ تخيلي يا أمي أن عمير يكذب على أبيه. قال لي إن شيخه قد مات. وما أدراك؟ ربما يكون شيخه قد مات حقا. سألت يا أمي، سألت. كل ما في الأمر أن شيخه قد غلب عليه النعاس أثناء الدرس فنام، فهرب عمير. عمير تعال يا ولد، تعال لتنال عقابك. عمير. عامر اقترب مني. ماذا تريدين يا أمي؟ ماذا تريدين يا أمي؟ اقترب أكثر. تريدين شيئا؟ قولي لي. تعال. أمي ما بك. أنت هو من يستحق العقاب. لأنك لم تعرف كيف تربي أبنائك. يا ويلي. أنت هو الذي يستحق العقاب. تعال إلى هنا. ولد. أنت وزوجتك الحيزبون. زوجتك الحيزبون القبيحة. هيا. ترى ما سبب هذه الجمومة يا شفيع؟ أهو ما أفكر فيه أنا؟ لا أظن، فشفيع لم يذكر هذا الشيء من قبل أمامي، وأن يكن ربما كان يكتمه في نفسه. أنا الفضل بن سهل السرخسي، أبايع أبا عبد الله المأمون أميرا للمؤمنين. أنت واهمة يا فوز. لا أظن شفيعا يفكر بهذه الطريقة. وما الذي يمنعه من التفكير في ذلك؟ أليس كل رجل يتمنى أن يكون له أولاد يأنس بهم ويحملون اسمه في حياته وبعد مماته؟ لكن هذا الأمر بيد الله يا فوز. هو من يهب من يشاء ويمنع من يشاء، وشفيع رجل مؤمن لا أظنه يعترض على قضاء الله وقدره. شفيع معذور فيما يفكر فيه إذ لم يرزقنا الله أولادا. هيا يا أخي، أبعدي هذه الأفكار السيئة عن ذهنك. ما زلتما في مقتبل العمر، والحياة تفتح لكما ذراعيها، وما حديثك هذا إلا وهم وخيال. لا أدري يا شاهناز، لا أدري. قلبي يحدثني أن ذلك ما يشغل بال زوجي. العمر أمامك يا أخي، فلا تيأسي من رحمة الله، وقد يكون هناك ما يشغل باله غير ما تظنين. لا أدري يا شاهناز، لا أدري. هوني عليك يا أخي، هوني عليك. أنت الغني ونحن الفقراء إليك، أنت القوي ونحن الضعفاء إليك، أنت العزيز ونحن الأذلاء إليك. اللهم يا واصل المنقطعين أوصلنا إليك. اللهم هب لنا منك عملا صالحا يقربنا إليك. يا الله يا رحيم يا الله. لا تجزئ صلاة إلا بنية، لحديث عمر بن الخطاب رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنية. أما الإيمان فقد كان الإجماع من الصحابة والتابعين من بعدهم أن الإيمان قول
وعمل ونية لا تجزئ واحدة عن الأخرى. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. صلى الله عليه وسلم. جزاك الله خيرا يا أبا عبد الله. إذن لي يا شيخنا. يا أبا المغيرة. نعم يا أبا عبد الله. أين صاحبك؟ لم أره منذ يومين. ابن حنبل إنه موعوك قليلا. أحمد مريض؟ لما لم تخبرني من قبل؟ إنه وعك بسيط لا داعي للقلق عليه يا شيخنا. كيف لا أقلق يا أبا المغيرة؟ على من نقلق إذن؟ إن أحمد واجبه كبير وزيارته علينا واجبة. هيا أيها الإخوة لنزور أحمد بن حنبل ونطمئن عليه. على بركة الله. هيا يا أبا ثور. لو أجلت ذلك إلى الصباح يا أبا عبد الله فقد تأخر الوقت. لا يا أبا ثور، علمنا بمرضه الآن يوجب زيارته الآن. هيا. رحمك الله يا بثينة، افتقدتك حيث أنا بأمس الحاجة إليك. لقد كنت لي بمثابة الأم التي تحن علي، والأخت التي تشاركني أفراحي وأتراحي. لم أفتقد أحدا كما افتقدتك. ماذا أفعل وأنا أرى شفيعا على هذه الحال؟ هل أرغبه في الزواج من أخرى لتقر عينه بالطفل الذي ينتظره؟ لست أدري يا بثينة، كان ما يخيم علي من حزن ليس سوى أوهام. لست أدري. لما تجشم شيخنا الشافعي عناء المجيء في هذا الوقت المتأخر من الليل؟ وإن كنت أحمد صنيعا فهذا كرم منه علي. زيارتك علينا واجب يا أحمد، دينا وعلما وأخوة. خيرا، مما تشكو؟ إنه دوار بسيط سيذهب إن شاء الله. مع آلام خفيفة في الرأس وغبش في النظر والرؤية. أجل، من أخبرك أعزك الله؟ ما تشكو منه هين إن شاء الله. يبدو أنك تعرضت طويلا لشمس بغداد المحرقة. الحقيقة ما قلت يا شيخنا، خرجت إلى الحقول في عمل ما ومكثت أكثر مما أمكث بالعادة. الحمد لله على كل حال. الحمد لله، لا بأس لا بأس، طهور إن شاء الله. واغفر لأخيك تأخره فلم أعلم بذلك إلا قبل قليل. جزاك الله خيرا. لو علمت أن مرضي سيعجل برؤيتك الليلة لخرجت كل يوم إلى الحقول لتصيبني شمس بغداد. وأعتذر مرة أخرى أن كلفتك مشقة الحضور. لا عليك يا ابن حنبل، لا عليك، بل فزيارة المريض واجبة علينا وحق لك أيضا. وقد قلت في ذلك بيتين من الشعر، أتسمعهما؟ أجل يا شيخنا، أذاننا لك صاغية. قالوا يزورك أحمد وتزوره، قلت الفضائل لا تغادر منزله. إن زارني فلفضله، أو زرته فلفضله، فالفضل في الحالين له. لا فض فوك يا أبا عبد الله، إن كان المرض سبيلا لقولك الشعر في أحمد فاعلم أني من غد موعوك. فمتى ستزورني يا شيخنا؟
جزاك الله خيرا على حسن ظنك ورأيك فينا، وإن سمحت لي أن أرد عليهما. إن زرتنا فبفضل منك تمنحنا، أو نحن زرنا فللفضل الذي فيك. لا عدمنا كلا الحالين منك، ولا نال الذي يتمنى فيك شانيك. أحسنت بارك الله فيك يا ابن حنبل. هذه بتلك. إذا كان الأمر كذلك فقد ضربت صفحا عن وعك غد. أريدها حربا قصيرة، حربا خاطفة، حربا تردع من أخلف وتردي بمن حنث واستنكف عن أمر أمير المؤمنين. ونحن لها يا أمير المؤمنين، سترى منا ما يسرك ويرضيك عنا بإذن الله تعالى، وهذا وعد. وأريد لأهل خراسان أن يعلموا أن أمير المؤمنين الأمين بن هارون الرشيد لا يمتحن في صبره كما امتحنوا من جعلوا ظهره لهم مطية. وليعلم المأمون علما لا شك فيه أن ما فعله كان جرما سيكون أول من يدفع ثمنه. أريده هنا مقيدا تحت قدمي، هو ومن ناصره وآزره من آل خراسان. وما أهل خراسان يا مولاي؟ إنهم لن يصمدوا أمامنا إلا ليلة وضحاها. ومن ترون أهلا للخروج على رأس الجند؟ أرى إن رأى مولاي أن أنسب رجل لذلك هو علي بن عيسى بن ماهان. هو كان واليا على خراسان فترة طويلة، وهو أدرى بدروبها وشعابها. نعم الرجل ابن ماهان، إنه رجل الحروب بلا منازع، وهو الأنسب لهذه المهمة. إذن فليخرج على رأس الجند وليأخذ معه ما شاء من العدة والعتاد، ليقضي الله به أمرا كان مفعولا. وإن كنت أعلم تواضعك الشديد مع ما أنت عليه من العلم بحديث رسول الله صلى الله عليه وسلم وفقه دلالاته، ولكن لنقل أنني عاتب لإغالك أحيانا في تواضعك. وأني لأحمد الله أن رأيتني أغل في التواضع لا في الكبر يا أبا زكريا، فلا تواضع إلا من أوغل في معرفة حقيقة نفسه. ولكن أرى أنك تبالغ في التواضع للشافعي. هو والحق يقال رجل يعز مثيله، وأنا أرى أيضا أنك لا تقل عنه علما وفقها، وقدرك عند أهل بغداد في المكان الأسمى، فلا يليق بك وبنظر أصحابك وشيوخك إليك أن تتواضع كل هذا التواضع للشافعي على الرغم من علمه وفضله. أعرف أن قلبك الذي يتحدث يا أبا زكريا وليس عقلك، فلا يحملنك حبك لي على قول ما تقول. من مثل شيخنا الشافعي فضلا وعلما؟ وأين ابن حنبل منه يا رجل؟ وهذا ما أسميه إغالا في التواضع يا ابن حنبل. إنه ليس تواضعا يا ابن معين، إنما إنزال الناس منازلهم. وانقل عني، لولا الشافعي ما عرفنا فقه الحديث. ترى ما الذي غير حالك يا شفيع؟ لم تكن يوما تنام وتتركني هكذا وحيدة أعاني مرارة البعد والجفاء. أيعقل أنك لم تعد تحبني كالسابق؟ ليتك تخبرني ما الذي غيرك. كأنك لا تكترث بما يفعله الشافعي من إفساد لعقول الناس. الشافعي يفسد عقول الناس يا رجل، ألا تكف عن قول ما لا تقتنع به؟ أحقا تصدق نفسك؟ أليست هذه هي الحقيقة؟ أي حقيقة تقصد؟
الحقيقة التي تراها أنت وصحبك المعتزلة؟ أنا أعرف أنه قد ساءكم وجود الشافعي في بغداد وكشفه للشاذ من اعتقادكم أمام الناس وانصراف الناس عنكم. غريب أمرك يا صاحبي، نخاطب عقلك فتثور علينا كأنك تتكلم عن أبي بكر الصديق أو عمر بن الخطاب، ثم يمنعك كرهك لأحمد بن حنبل من الاختلاف إلى الشافعي. من منا الذي انصاع لهواه ولم ينصع لعقله؟ أما بغضي لأحمد وكرهي لرؤية منزلته عند الشافعي فلم يمنعاني من قول الحق الذي لا مراء فيه. أنا لا أنكر لأهل الفضل فضلهم، أما ما بيني وبين أحمد فهو مما لن يضرني في ديني إن شاء الله. أنتم تجدون لأنفسكم الذرائع دائمة وتلتمسون لكم الأعذار في كل صوب وناحية. أنتم، ما الذي تقصده بأنتم يا بدر؟ أنتم العوام يا صديق بدر. أية حال حلت بالمسلمين يا أبا فوز؟ أيعقل أن يسفك المسلم دم أخيه المسلم؟ هذا ما لم نعرفه في عهد الرشيد رحمه الله، فقد كانت سيوفهم لا تعرف طريقا إلا رقاب أعدائهم. أما اليوم فقد ردت الرماح إلى حناجر المسلمين. ويح لأمة تتلهى بقتل نفسها عن قتال عدوه ولهفه على الإسلام الذي ينتقص بيد أبنائه وحكامه. لم يكفهم شحذ ألسنتهم على أنفسهم حتى سلوا سيوفهم أيضا. لا حول ولا قوة. إلى أين وصلت يا بغداد؟ ماذا أصابك يا بغداد؟ إلى أين تريدين أخذنا يا بغداد؟ ماذا أصابك يا بغداد؟ واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر. هابيل آخر وقابيل آخر. هابيل آخر وقابيل آخر. هابيل آخر وقابيل آخر. هكذا إذن فقد أعلنها أخي الأمين حربا. أجل يا مولاي، وهذا كتاب من أحد عيوننا في بغداد يخبرنا أن الأمين قد جهز جيشا قوامه 40,000 مقاتل. 40,000 مقاتل يا أبا العباس، إنهم أعداد هائلة لا أظننا نستطيع أن نبلغ نصفها. مولاي، إن أهل الحق غالبون وإن قل ناصرهم، وأهل الباطل مخذولون عاجلا أم آجلا. نحن على الحق إن شاء الله. هم بغوا علينا ونكثوا العهود والمواثيق. سنخرج إليهم مهما كان عددنا قليلا متسلحين بإيماننا، فإما أن نعيش عيشة الأعزاء وإما أن نموت موت الكرام. من الذي خرج على رأس جند أهل بغداد؟ علي بن عيسى بن نهان. ذلك الشيخ المحنك، إنه فارس لا يشق له غبار. سيخرج له من يفل حده ويكسر شوكته. من تقصد؟ الطاهر بن الحسين يا مولاي. هذه الحرب ليس لها إلا طاهر بن الحسين. ما بك يا فوز؟ أعلم أنه من حقك أن يكون لك ولد يحمل اسمك.
ما بك؟ لم تضحك؟ أين ذهب ظن السوء بك يا فوز؟ أتحسبني غافلة عما يكدرك؟ أنت واهمة يا زوجي، فقد خانك حدسك هذه المرة، وانتصرت غيرة المرأة فيك على فطنتها. دعيني أكمل. هذا الأمر الذي تتحدثين عنه معقود بمشيئة الله. لما العجلة؟ ما زلنا في مقتبل العمر. الحمد لله أن خاب ظني فيما رأيت، وحمدا لله أن شفيعا على عهده كما عرفت. ولكن قل لي، لما أنت منذ مدة جهم الوجه سيء المزاج؟ يؤرقني هذا الخلاف الذي بدأت تضطرم ناره بين أمير المؤمنين الأمين وأخيه المأمون، فلا حول ولا قوة إلا بالله. كل ما استطعت أن أفعله هو أن لا أذهب إلى الحرب. لا أحب أن أقتل مسلما بسيفي يا فوز. لا حول ولا قوة إلا بالله. ما أراك إلا مفتونا بالشافعي هذا يا ابن أكثم. الحق أني لا أعرف الرجل، ولكنني سمعت الحديث العلماء فيه واطلعت على بعض آرائه، فرأيت أنه عالم قريع قومه. ثم من قال إن الرجل يستقوي عليكم بالسلطان، هل السلطان هو من أجبر الناس والعلماء على لزومه؟ سيأتي يوم تعرف فيه أنت وغيرك أن ذلك لم يكن إلا وعكة عابرة في جسد الأمة، وأنكم كنتم مخدوعين فيه. وأنا في انتظار ذلك اليوم، وأرجو أن لا يتأخر. ألم أقل لك يا أخي إنها أوهامك فحسب؟ الرجل يفكر في المشرق والمغرب، وأنت لا تفكرين إلا تحت قدميك. لعل شفيعا على حق. انتصرت غيرة المرأة في على فطنتي، فأخذتني ظنون يمنة ويسرى. ذلك لأنك تحبينه يا زوج شفيع. أجل والله، وهل يبقى غير الحب بين الرجل وزوجه؟ حبي له أشد من حبي لنفسي. لقد عوضني عن فقد أهلي وغربتي، وعن كل سنين العذاب والحرمان، فجزاه الله خيرا. مصيبة أنشبت أظفارها في الإسلام والمسلمين يا أبا عبد الله. هذا ما لم نحسب حسابه. بل هذا ما كنا نخشاه من قبل يا أحمد. سألني الرشيد ذات مرة عن ذلك، فنقلت إليه مخاوفي، لكنه ظن أن كتابة العهود والمواثيق بين الأبناء ستمنع قدرا محتوما وقضاء مرسوما، وها هما قد بلغاه ما لا يرضاه الله والرسول. يضرب الإخوة رقاب بعض في معركة يقول فيها الجميع الله أكبر. الله أكبر على كل من طغى وتجبر. ألهذا الحد وصلنا يا أبا عبد الله؟ وأكثر وأكثر. فقد استبد بكلا الرجلين بطانة سوء تزين له الفتك بأخيه. الفتك بأخيه. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. بردا وسلاما يا رب، بردا وسلاما. حسبنا الله لدنيانا، حسبنا الله لديننا، حسبنا الله الكريم لما أهمنا، حسبنا الله الحكيم لمن بغى علينا، حسبنا الله الشديد لمن كادنا بسوء. يا مغيث اغثنا يا الله. أريد منك يا أبا عبد الله أن تجد من ترضاه من علماء بغداد وفقهائها، رجلا فقيها متبعا لا مبتدعا يتولى القضاء في اليمن.
لدي رجل لو رضي بذلك فنعم الفقيه والعالم. وهل سمع به أمير المؤمنين؟ اسمه أحمد بن حنبل الشيباني. لم أسمع به من قبل. التواضع زينة أهل العلم وتاج فوق رؤوسهم يا أمير المؤمنين، وهو شاب متواضع يكره الرياسة والظهور. أمضى عمره في طلب العلم والفقه في الدين، وهو أيضا مبرز في الحديث وعلومه. إنه شاب عابد زاهد، لا أزكيه على الله، ولا أحسب أن ثم أجدر منه. إذا نطلب منه ذلك، فإن رضي فأتي به معك إلينا حتى نراه يا أبا عبد الله. سأفعل إن شاء الله يا أمير المؤمنين، سأفعل. تفضل اجلس. لقد سمعت أن أهل بغداد أطلقوا عليك لقبا جديدا وسموك بناصر الحديث. الحمد لله الذي أظهر رضاه عن الشافعي محبة في قلوب الناس. العلم حجة على أهله يا أمير المؤمنين، حجة على أهله. صدقت صدقت يا ابن إدريس. حدثي بغداد عن ذكرى إمام المسلمين رابع الأقمار في مشكاة خير المرسلين. حدثي بغداد عن ذكرى إمام المسلمين رابع الأقمار في مشكاة خير المرسلين.
أضاءت بي